السلام عليكم ورحمة الله. عبد الحق. يمكن من أكثر الأسئلة اللي توصلني على الخاص هي الأسئلة اللي تخص نقص الزيت بعد مشي فترة من غيار الزيت، بالذات في السيارات الحديثة. خليني أقول من بعد 2010 تقريبا، اللي ينقص نصف علبة، اللي ينقص علبة. واحد يقول لي نقص الزيت عندي واشتكيت الشركة على وزارة التجارة وللآن أنا بقضايا معهم. فالسؤال، هل طبيعي نقص الزيت؟ إيش هو الطبيعي وإيش هو غير الطبيعي؟ ولو طبيعي ليش بينقص الزيت وفين أصلا بيروح؟ وهل النقص له مضار ولا لا؟ هل أقدر أغير لزوجة الزيت وأخليه أثقل عشان ما ينقص الزيت؟ لأن كبداية حط ببالك أي محرك مهما كان نوعه بغض النظر عن الشركة الصانعة ومن أي دولة، دام إنه محرك احتراق داخلي فطبيعي جدا إنه يستهلك زيت، ومو شرط يعني إنه المحرك فاشل أو الشركة تعبانة. أما كمية الزيت اللي بتنقص فيختلف من محرك لتاني. شوف مثلا، والكلام لجي ام مو ليا، سيارات اليوكون 2013 المحرك ممكن يحرق إلى 1 لتر كل 3200 كيلومتر. دوج نفس الأمر، لكن دوج تقول لك لو السيارة ماشية أكثر من 80 ألف كيلومتر ممكن إنها تستهلك إلى لتر كامل كل 1200 كيلومتر. طبعا للأمانة هذه الأرقام نادرة وما توصل السيارات لهذه الحالة، لكن الشركات قصدها إنه سيد العميل لو سمحت ما أبغى أشوف شكلك لو سيارتك تحرق أقل من هذه الكمية، لأنه يعتبر طبيعي. وبشرح ليش بعدين، بالذات لو كانت ظروف المشي قاسية في السيارة. طيب هذول الأمريكان وما يفهموا. تفضل، بورش ألماني، البورش كيان 2011 الشركة تقول ممكن المحرك ينقص بحوالي لتر كل 1000 كيلومتر. تصور، لتر كل 1000 كيلومتر. عشان كده كارتير المحرك في البورش الكيان كبير واللي بياخد أكثر من 10 علب زيت. مجاري الزيت نفسها ما تستهلك إلا حوالي لتر أو نصف لتر، الكمية الباقية هي للتبريد وتصريف الحرارة والتنظيف ولو نقص الزيت. وهذه كمان هوندا وفورد وتويوتا، وحاطط لكم لينك للمصدر لكل واحد منهم لو تحب تراجع. طيب فين بيروح زيت المحرك إذا سيارتي ماشية 40-50 ألف كيلومتر ولسه جديدة؟ زيت المحرك ينقص بطريقتين لا ثالث لهما، إما تهريب خارجي أو احتراق داخلي. قصدي إما تهريب من الوجيه أو الجاسكت وتلاقي تحت السيارة نقاط زيت والمحرك من تحت معدوم، وطبعا ده على المدى البعيد أمر غير جيد نهائيا، لأنه تهريب الزيت بيأثر على جلود المقصات، على كراسي المحرك، على كراسي الجير، وأي جلود من تحت بيهريها وبيخربها. النقص الثاني هو النقص الداخلي، وأيضا منه نوعين، طبيعي وغير طبيعي. فالطبيعي هو استهلاك الزيت أثناء عمل المحرك، بمعنى أنه المحرك بيستهلك وبيحرق زيت خلال أداء عمله. قصدي أنه الشركات الصانعة تعلن عن أنه النقص بمحركاتها بمعدلات وكميات معينة بعد قطع عدد معين من الكيلومترات يعتبر أمر طبيعي. طبعا هذا النقص زاد وصار أسوأ بعد 2008 تقريبا، بسبب أغلب الشركات اتجهت لاستخدام low tension piston ring أو شنابر ضغط واطي، واللي الهدف منها تقليل استهلاك الوقود وإطالة عمر المحرك، لأنه ضغطها على جدران السلندر صار أقل. فزي ما تعرفوا البستم وجدار المحرك أو السلندر ما يتلامسوا مباشرة، دائما في فيلم بسيط من الزيت بينهم عشان يخفف الاحتكاك ويحمي. فالشنابر عشان أشبهها هي زي جلدة الإبرة الطبية السوداء، بدونها المحرك ما يشتغل، وتقوم بثلاث أمور رئيسية. أول شيء تأمين الضغط أو الكمبريشن بين السلندر والبستم، وبدونه المحرك ما يشتغل. ثاني شيء المطلوب من الشنابر إنها تحط طبقة بسيطة من الزيت على السلندر عشان يخفف الاحتكاك عن طريق الأورينج. والأمر الثالث هو إزالة هذه الطبقة وشطفها عشان الزيت ما يفضل داخل غرفة الاحتراق. طبعا الشطف ده مستحيل يتم 100%، ومهما عملت بيفضل جزء بسيط جدا من الزيت على جدار السلندر يتحرق ويخرج مع العادم بدون ما يسبب أي دخان أو إنك تشوفه بعينك. وهنا بيت القصيد. فمع هذا النوع الجديد من الشنابر لو كان في ترسبات بسيطة عليها ممكن تعلق وتسمح أكثر بدخول كمية أكبر من الزيت إلى داخل غرفة الاحتراق تتحرق وتخرج. في كمية تانية بسيطة بتتسرب أيضا بشكل طبيعي عبر الشنابر إلى بطن المحرك، وهنا يجي دور بلف البخار، واللي بيسحب هذه الأبخرة ويرجعها لثلاجة المحرك عشان يحرقها وتخرج، وأيضا ما راح تشوفها بالعين المجردة. مشكلة هذه الأبخرة أنها كمان تتلاصق بالثلاجة وعلى بلوف الهواء وعلى سطح البستم وتسبب ترسبات كربونية، واللي سبق أنه تكلمنا عنها وعملنا أكثر من حلقة. ده الأمر بيزيد في السيارات الجي دي آي والتيربو أكتر. أما النقص الغير طبيعي فهو الاهتراء،
سببه غالبا توسع حجرة الاحتراق بين البستم والسلندر، ومع الزمن والاحتكاك بين الشنابر والسلندر مرة على مرة يهتري السلندر ويتآكل ويصير فيه خلوص أكبر وفراغ أكبر بينه وبين الشمبر، وهذا يسمح لكمية أكبر من فيلم الزيت إنها تدخل غرفة الاحتراق، تتحرق وتخرج على شكل دخان واضح أبيض أو مائل للزرقة. أو ممكن يكون النقص بسبب جلود البلوف واللي سبق أنه تكلمنا عنها، وكل هذه الأمور في حلقة سابقة بحط لكم هي هنا أو تحت في المصادر. والسؤال اللي يطرح نفسه، فين بيروح نقص الزيت؟ هل كله بيحترق؟ مشكلة تصميم المحركات الحديثة والشنابر الضغط الواطي اللو تنشن بيستنريز اللي قبل شوية تكلمنا عنها، انه بخار الزيت في الثلاجة بيتراكم على البلوف ويسبب مشكلة تفتفة وتقطيع او حتى كود وتولع اللمبة بسببها، ويوم على يوم تزيد وتتراكم. وهذا اللي يخلي الناس تستغرب فين راح الزيت اذا ما عندي تهريب من تحت او دخان اني اشوفه من الشكمان. هذه العملية وهذا الزيت على المدى البعيد بيتراكم ويضر بحساس الأكسجين سنسر وبدبة الرصاص أو الكاتلايتيك كونفرتر. باختصار، طبيعي جدا للمحركات في السيارات الحديثة أنه ينقص زيتها، والأمر يختلف من تصميم محرك لآخر ومن شركة لأخرى، وأيضا يختلف حسب طريقة القيادة والأحمال اللي على المحرك. وتوقع أنه السيارات الرياضية تحرق أكثر، تيربو جي دي آي ممكن يحرق أكثر. كم ممكن تحرق؟ لازم تراجع كتيب الصيانة، لكن بين 10 إلى 20% من كمية الزيت الكلية ممكن يكون الأمر طبيعي بعد 5 أو 10,000 كيلومتر. يعني سيارة حديثة تاخذ 4 لتر زيت ممكن ينقص زيتها بعد 10,000 كيلومتر بين نص علبة إلى علبة وربما أكثر. لكن الصح التشيك على مستوى الزيت كل 3000 كيلومتر، بالذات لما تكون سيارتك جديدة ولسه ما تعرف استهلاكها. الأمر الأخير اللي حابب أنوه له قبل ما أمشي، لا تغير لزوجة زيت المحرك من مخك بس لأن محركك ماشي 200 أو 250 ألف كيلومتر وتقول خلينا أحط زيت أثقل عشان ما ينقص. تغيير لزوجة الزيت عن تصميم المحرك أمر سيء ومضاره أكثر من منافعه. لا تنسى تسوي شيء طيب، ولا تنسى تدعي لإخواننا في حصارهم. في حفظ الله وأمانه.